السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات Arabic Voices. اليوم سنقوم بالتعليق عما قالته إنجي بشأن حياتها وما تقوم به من أعمال ونشاطات مختلفة، كما سنعلق كذلك عما قالته بشأن أهدافها وما تريد أن تفعله في المستقبل. فهيا بنا نبدأ في الصفحة 56 وتحديدا في السطر الثاني. تقول إنجي: أعيش في جمهورية مصر العربية بمدينة الإسكندرية. فتستخدم إنجي هنا حرف الجر في لتحديد المكان، فتقول أعيش في جمهورية مصر العربية. ولكن في الجزء الثاني من الجملة تستخدم حرف جر آخر بنفس معنى في، تقول أعيش في جمهورية مصر العربية بمدينة الإسكندرية. فتستخدم إنجي هنا حرف جر الباء مثلما استخدمت حرف جر في بنفس المعنى. ويمكنك حرف الباء له استخدامات مختلفة، وأحد هذه الاستخدامات أن يستخدم تماما مثلما تستخدم حرف الجر في لتحديد المكان. فيمكنك أن تقول أعيش في جمهورية مصر العربية بمدينة الإسكندرية، أعيش في جمهورية مصر العربية في مدينة الإسكندرية، في مدينة الإسكندرية بمدينة الإسكندرية، كلاهما صحيح، فالمعنى هنا واحد. يمكنك أن تقول أنا أدرس في المكتبة، أنا أدرس بالمكتبة، كلاهما صحيح. في والباء بمعنى واحد لتحديد المكان الذي تقوم فيه بأداء فعل ما. فهذه هي النقطة الأولى بشأن ما قالته إنجي. وننتقل إلى النقطة الثانية، وهو بشأن ما قالته إنجي تحديدا في السطر السادس. تقول إنجي: أحب مهنتي كثيرا وأستمتع جدا بأدائها. تستخدم إنجي هنا كلمتين وكلاهما أيضا يستخدمان بمعنى واحد. أحب مهنتي كثيرا وأستمتع جدا. كثيرا وجدا كلاهما يعني أنك تقوم بأداء هذا الشيء لدرجة كبيرة أو تحب هذا الشيء لدرجة كبيرة. فمثلا هي لا تقول أحب مهنتي وفقط، ولكنها تحب مهنتها كثيرا. للمبالغة تستخدم كلمة كثيرا أو تستخدم كلمة جدا، كلاهما بمعنى واحد. يمكنك كذلك أن تقول أحب مهنتي جدا وأستمتع كثيرا بأدائها. جدا كثيرا بمعنى واحد. كذلك هناك كلمة أخرى تستخدمها إنجي لاحقا وهي كلمة للغاية. كثيرا جدا للغاية، كل منهما يعني أنك تحب هذا الشيء لدرجة كبيرة جدا. تستخدم هذه الكلمات للمبالغة. أحب مهنتي كثيرا، أحب مهنتي جدا، أحب مهنتي للغاية. عظيم. هيا بنا ننتقل إذن إلى السطر الثامن. تقول إنجي: أما عن هواياتي فأنا أحب القراءة وخاصة قراءة الروايات. وخاصة قراءة الهوايات. هنا تقوم إنجي بتحديد ما تحبه من هوايات مختلفة، فتستخدم كلمة وخاصة. كلمة وخاصة تعني تحديدا وبالتحديد، فكلمة خاصة أو وخاصة تستخدم لتحديد شيء ما. أنا أحب الرياضات المختلفة وخاصة كرة القدم. أحب اللغات المختلفة وخاصة اللغة العربية، وهكذا. فكلمة وخاصة تستخدم لتحديد
شيء بعينه. عظيم. هيا إذن ننتقل إلى النقطة التالية، وهي بشأن ما قالته إنجي في السطر 14. تقول إنجي: وقد زرت تقريبا كل الأماكن الأثرية في مصر من مختلف العصور. تستخدم إنجي هنا كلمة كل لتشير أنها قامت بزيارة جميع الأماكن الأثرية في مصر، ولكن تسبق إنجي هنا كلمة كل بكلمة تقريبا كل الأماكن. وكلمة تقريبا هنا تحدد أنها لم تزر كل الأماكن، لم تزر جميع الأماكن، ولكنها تقريبا زارت كل الأماكن. ربما يعني لم تزر مكان أو اثنين، ولكن زارت باقي الأماكن الأثرية كلها في مصر. وكما هو مشروح بالكتاب، كلمة كل تستخدم للإشارة إلى أنك تقوم إلى الإشارة إلى جميع الأفراد أو جميع الأشياء في مكان ما. ولكن هنا تستخدم إنجي كلمة تقريبا قبلها لتحدد أنها لم تزور كل مكان، ولكنها زارت معظم الأماكن. لم تزر ربما مكان أو اثنين، ولكن زارت معظم الأماكن. عظيم. ننتقل إذن إلى النقطة التالية، وهي بشأن ما قالته إنجي في السطر 21. تقول إنجي في السطر 21 عن الجمعيات غير الحكومية والتي تهدف إلى مساعدة الشباب ومساعدة المجتمع. وأثناء الحديث عن الأهداف تستخدم إنجي كلمات مختلفة أو اشتقاقات مختلفة من كلمة هدف للحديث عن أهدافها. فهي تستخدم الفعل يهدف أو تهدف إلى، تستخدم الاسم وهو هدف أو أهداف، وسنقوم بتحديد كل منهما أثناء حديثها عن المستقبل وما تريد أن تفعله. إذا نظرنا إلى باقي الحديث، تستخدم إنجي كلمة تهدف في السطر 23. 27 تستخدم الاسم هدف، وقد تطوعت في عدد كبير من المشروعات التي تخدم هذا الهدف. الهدف، الغاية، كلاهما بمعنى واحد، وهنا تستخدم الاسم من الفعل هدف أو يهدف. تستخدم الجمع في السطر 30 وتقول: أما عن أهدافي، وهذه صيغة الجمع، اشتقاق آخر من نفس الكلمة، وتستخدم كلمة هدف مرة أخرى في السطر 31. فتستخدم هنا كلمة هدف أو أهداف، تستخدم اشتقاقات مختلفة، تستخدم الفعل، تستخدم الاسم، وتستخدم الجمع من هذا الاسم. كلمة هدف بمعنى غاية تريد تحقيقها. عظيم. أخيرا نتكلم عن ما قالته إنجي في السطر 23. أخذكم مرة أخرى إلى السطر 23. تقوم إنجي هنا بشرح أمر ما. هي تقوم بشرح التعليم غير الرسمي، وتستخدم مصطلح عبارة عن. مصطلح عبارة عن هو يستخدم لشرح أمر ما أو مفهوم ما أو كيان ما أو شيء ما. إذا أردت أن تشرح أمر ما، تقوم بتعريف هذا الشيء، يمكنك أن تستخدم المصطلح عبارة عن. فتقول إنجي هنا: هو التعليم غير الرسمي، وهو عبارة عن مجموعة من الأنشطة التثقيفية التي تهدف إلى تعليم الشباب. تستخدم مصطلح عبارة عن لشرح أمر ما أو مفهوم ما.
يمكنك مثلا أن تقول هذا الكتاب هو عبارة عن شرح للقواعد النحوية المختلفة والمصطلحات المختلفة والمفاهيم المختلفة في اللغة العربية. عبارة عن. استخدم هذا المصطلح لإعطاء تعريف ما أو شرح أمر ما أو مصطلح ما أو مفهوم ما. وبهذا نكون قد انتهينا من التعليق عما قالته إنجي بشأن حياتها في مصر وشرح المصطلحات المختلفة التي استخدمتها أثناء حديثها. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. أشكركم شكرا جزيلا، وألقاكم مرة أخرى بإذن الله مع التعليق على حديث آخر مما قاله متحدثو اللغة العربية في كتاب Arabic Voices. إلى لقاء آخر، ألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.